Hello, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je suis venue هنايا spécialement pour vous. Alors, حبيت اليوم نديرلكم le deuxième chapitre تاع immunologie اللي هو les antigènes ولا مولدات الضد, c'est-à-dire les كيما les bactéries et tout اي عفسه étrangère. حبيت نوضح لكم حاجه, c'est que كاين différence, كاين بزاف ناس يخلطوا بين anticorps et antigènes. anticorps هو اسمهم يا بي بالعربية أجسام مضادة, أجسام مضادة اللي يفرزهم لو كور تاعنا باش يطاكي لي زونتيجين. باغ كونطخ لي زونتيجين هما الجسم الغريب اللي يدخل للكور تاعنا اللي يخلينا نفرزو هاد لي زونتيكور. فهمتو كاين اون ريلاسيون اونتر الوغ. دونك حبيت نعطيكم اون ايدي كيفاه راح نديرو هاد لو كور. بون ماشي كيما لو شابيتر اللي قبلو عطيت لكم كاع واش كاين في الكور, هاد الخطره نو حنمد لكم غير واش تسحقوا. هاد لي تروك اللي حنمدهم لكم مدتهم لنا لا بروف ديالنا, لا بروف حمزه تاع باب الزوار. دونك هذيك البروف غنيه عن التعريف بزاف, الي سوبر, ما غير نعطي من الاخر. La notion la plus importante, c'est la notion d'un antigène thymodépendant ou un antigène thymo-indépendant. Quand on dit thymus, thymo, وشنو thymus واش يدير؟ قرينا في لو TD1 que التhymus هو مقر نضوج الالتي. الالتي تخرج من لا موالوسوس ماشي immunocompétente, تروح للتhymus تكبر وتولي immunocompétente. Et ça veut dire quoi immunocompétente? C'est-à-dire que تقدر تتعرف على الانتيجين الخاص بها وترتبط به. Alors, هاد la notion تاع un antigène thymodépendant. عندنا un antigène numéro 1 de nature protéique. علاش nature protéique? Parce que les thymodépendants toujours يكونوا de nature protéique. Alors, دخلنا للكور تاعنا, الكور تاعنا فيه ال بي فيه ال تي, عطانا اجسام مضاده ضد الانتيجين باش يقضوا عليه. سي كلير هادية باينه. في حاله الانتيجين تيمو ديبوندون, في هاد الحاله برك اللي راح تصرى كوبيراسيون, تعاون بين ال بي وال تي باش يفرزوا لنا الاجسام المضاده تاع هاد الانتيجين. بون عندك ال بي, قبل ما نروحو هنايا نكتب لكم هذه فوالا. كي يدخل انتيجين, هذا انتيجين كي تيمو ديبوندون, واش راح يصرى؟ راح يصرى بزاف فايس هنايا من بعد تعرفوهم في, مش حابه نذكر لي ديتاي دوكا. راح تكون عندنا ال تي اش, هذه تفرز لي زانترلوكين اللي راح يساهموا بمساعده ال بي باش ترتبط باكبر عدد من لي زونتيجين الممكنه وتنقسم لاكبر عدد من ال بي ام, الخلايا ال بي الذاكره والال بي بي بلازميك اللي هي من بعد حتعطيني الاجسام المضاده سبيسيفيك بور هاد لانتيجين اللي دخل. الوغ نعاود لكم من الاول petit à petit. عندنا les antigènes thymodépendants toujours يكونوا من nature protéique, ماشي nature protéique il n'est pas thymodépendant. donc قلت لكم كيما فهمتكم من قبل, il nécessite une coopération avec le LT, exactement le LTH. علاه كتبت LT4 هنايا باسكو يجي LT4 ومن بعد LT4 هو يعطيني LTH جو يتفرع منه. هذه قريناها في الباك. Le LB, pour qu'il s'active, il s'active 3 signaux d'activation. Le premier signal d'activation هو يثبت الانتيجين فوق السطح تاع فوق لا surface تاع ال LB كيما هكايا. هذا هو le premier signal d'activation antigène يثبت فوق سطح تاع ال LB من خلال des récepteurs. Voilà.
يعني ماشي دي ريسبتور هكاك، مي بون خلينا باش نجهلكم هكايا. l'essentiel. Après, le deuxième signal d'activation c'est le LTH والانترلوكينات اللي تفرزها باش تعاون ال LB كيما شرحت لكم هنايا. Le troisième signal d'activation le CD46 يكون مربوط مع CD40L و le B7 مربوط مع le CD28. فوالا هادوما تاع ال LB وهادوما تاع ال LTH لازم يكونوا هادوما كونيكتي مع بعضهم. فوالا اي ابخي حكيت لكم باللي ال LB تولي ال LB ام اللي هي تتدخل في ثاني استجابة مع نفس مولد الضد، و ال BB اللي قلت لكم هي تفرز الاجسام المضادة. مي الاجسام المضادة اللي راح يكونوا عندنا، ديروا في بالكم باللي عندنا بزاف انواع تاع اجسام مضادة. اول اجسام مضادة يبانوا هما النوع الاي جي ام، ابخي تصرى ظاهرة نسموها سويتش باش يولوا عندنا دي اي جي جي. فوالا هذا ما كان. لا دانيير هنا تقول لك ال بي ام ال تي اش ميموار يدخلوا في لو دوزيام تعارف مع نفس مولد الضد كما قلت لكم قبيله. هادية خلي نقراوها في لو كور تاع سي ام اش، خاضيه هاد لو كور. alors le deuxième la deuxième notion c'est les antigènes thymo-indépendants. thymo-indépendants يكونوا من نوع lipopolysaccharide، toujours lipopolysaccharide. يعني ال بي هذا ما يسحقش هادوما باش يعطيني هاد الزوج، ال بي ما يسحقش هادو باش يعطيني هاد الزوج، يقدر ينتجهم وحده. ولكن البي هدايا ما عندوش الانترلوكين هادوما اللي يحفزوه باش يثبت اكبر عدد من ليزونتيجين، الوغ يثبت كميه قليله من ليزونتيجين في لا سيرفاس تاعو ويعطيني كميه قليله من ال بي بي وما يمدليش ال بي ام. ما كانش ال بي ام باسكو ما يقدرش يمدلي. ابخي هاد ال بي بي قلت لك يفرز لي اجسام مضاده، مي فهاد لو كا يفرز لي غير اي جي ام. ما تصراش ظاهره السويتش، باش يولي اي جي جي باسكو ما عندوش القدره، ما عندوش لا كاباسيتي باش يتحول، الوغ يبقى على شكل اي جي ام. سي تو. هذا هو لو تروك لو بلوز امبورطون في هاد لو كور ديالنا، ان شاء الله تكونوا كاع فهمتوه باسكو هذا اللي يتعاود في لي زيكزارسيس تفوتوا تفهموه بزاف. سي بون هاد لو كور في الجيب. اي دونك كو كملنا لا بارتي لا بلوز امبورطونت نروحوا للتعاريف، المصطلحات والمعلومات صغار ماشي حاجه كبيره. لي زونتيجين هادي التعريف تاعهم toute substance soit naturelle soit synthétique reconnue par le système immunitaire comme étrangère à l'organisme et qui peut induire une réponse immunitaire. Voilà. La nature de l'antigène. L'antigène يقدر يكون de nature protéique, glucides, lipides et acides nucléiques. أني دايرتو لكم بهذا الترتيب علاه باسكو هدايا سي لو بلو immunogénique. واش معناتها immunogénique؟ يعني يقدر يحفز الجهاز المناعي اكثر منهم، جو هو اللي يقدر ينشط لو سيستم immunitaire ويرجعه شغل يحاول يفرز الاجسام المضاده اكثر من الاخرين. بروتين، glucides, lipides, acides nucléiques. donc الفوق وهبط راهي تنقص l'immunogénicité. فوالا ديجا فهمتها لكم هذه l'immunogénicité داخله في لي بروبريتي فونكسيونيل تاع لونتيجين. فوالا وثاني ابار لا ناتور تاع لونتيجين عندك لونتيجين يكون immunogénique كتر، يعني يحفز كما قلت لكم كتر اذا كان ثقيل انو بوا موليكولير ou qui نحسبوه considère comme un étranger. يعني زوج شروط باش
يكون هاد الانتيجان امينو جينيتيك لازم يكون ثقيل ولازم نحسبوه كوم اترونجير. ماشي تجيب لي عفسه داخله في لو كور تاعي وتقول لي هذه انتيجان و immunogénique. نو لازم يكون considéré comme étranger وثقيل. كل ما يكون ثقيل كتر كل ما يكون plus immunogénique. Les aptènes c'est-à-dire les antigènes هما des antigènes mais كي يدخلوا الكور تاعنا ما يديروا لنا والو باسكو ما عندهمش ان بوفوار انتيجينيك، ما عندهمش شغل قوه هكا تسمح لهم باش يركبوا الاجسام المضاده ومن شغل ما ياثروش بزاف داخل لو كور تاعنا. لي زاكتين هما نون امينوجينيك كي يدخلوا الكور تاعنا تاني والو جوغ ما يديروا لنا والو ابار اذا كانوا مرتبطين بكش اون موليكول بورتوز رفدتهم باش يقدروا ياثروا على لو كور تاعنا. علاش نون امينوجينيك؟ باسكو خفاف عندهم ان فابل بوا موليكولير. نون امينوجينيك. Alors, l'antigénicité. L'antigénicité, c'est la capacité de la liaison par complémentarité de l'antigène avec les structures effectrices, les anticorps, les BCR et les TCR. Bon. ديك ال LB باش ترتبط l'antigène genre عندها un BCR ترتبط فيه مع l'antigène. même ال LT عندها un TCR مي جوغ الألتي ما ترتبطش ديريكت، لازم خلية عارضة تعرضه لها مع لي CMH ويرتبطوا. ماشي هنا المشكل سي كو لونتيجينيسيتي سيتادير هاد الانتيجين يقدر يرتبط بالهادوما لي TCR لو PCR مي ما يولد حتى استجابة، جوغ يبقى مرتبط بهم برك ما يدير والو. ميم لي زونتي كور يبقى مرتبط بهم برك il ne fait rien. دونك كي يقولوا لكم شنو هو الفرق بين une substance qui est immunogénique ou substance antigénique. la substance immunogénique تقدر تكون antigénique اذا كان لو بوا تاعها موليكولير هابط، يعني هكايا كي يكون لو بوا تاعها هابط ما راحش تكون قادرة على إفراز الأجسام المضادة، يعني تبقى مرتبطة برك، وهذه هي من خصائص une molécule antigénique. par contre la molécule antigénique ما تقدرش تكون substance immunogénique باسكو هذه تفرز الأجسام المضادة وهذه ما تقدرش تفرز الأجسام المضادة، يعني تبقى غير مرتبطة. j'ai remarqué في les examens que immunogénicité يعتبروها la même chose que antigénicité alors que c'est pas la même chose du tout parce que كيما شرحت لكم هكا فهمتنا البروف ديالنا. مي بون اذا قالوا لكم اعطوني الديفيرونس بين انتيجينيسيتي و immunogénicité اكو فاهمينها خلاص. واذا في السوجي genre جابوها لكم comme si antigénicité c'est la même que immunogénicité اضربوا النح وحلوا سوجي نورمال. داكور. l'essentiel que ما تبانيكيوش هذا ما كان. alors نروحو la dose immunogénique. لا l'épitope. l'épitope c'est une partie de l'antigène كيما راكم تشوفوا هذا انتيجين كومبلي بارتي منه اللي بفضلها يرتبط مع لي زونتيكور مع ال LB مع ال LT. هذا ما كان. la dose immunogénique c'est une dose زعما حكمنا انتيجين حقنا اون دوز قليله لقينا ما كاش اجسام مضاده. علاه؟ باسكو سي اون دوز ماشي immunogénique، لازم لنا اون دوز سبيسيال ما تفوت حدها وما تكون تحت حدها. تشوفوا العتابه تاع كي كنا نقراوها في الباك هكاك، جو ما تفوت حدها وما تكون تحت حدها، تكون اون دوز مسقمه باش تقدر déclencher la réaction immunitaire ou bien
peuvent stimuler le système immunitaire. Stimuler معناتها إثارة الجهاز المناعي. L'adjuvant c'est un truc هكا نقولولو c'est un truc برك نزيدوه للانتيجين زعما هاوليك الانتيجين نزيدولو زعما ان truc هكا جاي هذا نسمولو adjuvant. كي نربطوه معاه راح يولي هاد الانتيجين عنده اون immunogénicité كبيرة راح يساعدو باش يحفز الجهاز المناعي أكتر وأكتر. هذا ما كان xénogénie c'est une structure moléculaire étrangère issue d'une autre espèce différente. كيفاه حكمنا زعما البي تاع par exemple الغزالة درناه داخل جاتو genre des espèces بزاف différents على بعضهم. هذه c'est une xénogénie. L'allogénie c'est l'individu différent mais le même espèce. زعما إنسان وإنسان حكمنا زعما سياماج تاع إنسان ومديناه الإنسان واحد آخر. voilà هذه هي allogénie. La composition des antigènes نقولوا باللي c'est une structure complexe hétérogène c'est tout. فيها un seul épitope ou la plusieurs épitopes. Pour les gens اللي ما يعرفوش le sang فيه البلازما وفيه الكريات الدموية الحمراء والبيضاء. alors كي نستخرجوا البلازما ou bien le sérum هذاك لو سيروم هو اللي نلقاو فيه لي زونتيكور. سي تو. دونك هنايا خلاص هاد الشابيتر. لا بروشين فوا ان شاء الله نديرو لو 3 شابيتر اللي هو لي زونتيكور. جيسبر تكونوا فهمتوا. الا ما فهمتوش ما تنساوش تجوني في الانستغرام. je vais essayer de vous répondre et دمتم